السلام عليكم طلاب، قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك للفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية على هاي القناة حصرا. اليوم عندنا خبر يقول طلاب الوزاري، اللي هم طلاب الوزاري السادس ابتدائي، الثالث متوسط، السادس الاعدادي، طالبون بالتقليص بسبب عدم اكمال الفصول الاخيرة بعد دخولهم في شهر المراجعة. طبعا الفصول الاخيرة اللي هي تبدي من الكورس الثاني، بسبب بالكورس الثاني بسبب العطل اللي صارت، بسبب الحرب اللي صارت والعطل والتوتر والاوضاع المتوترة، يعني طلاب ما كملوا الافصل الاخيرة. الافصل الاخيرة اللي هي تكون من الفصل الخامس وصاعد حسب المادة، اكو بهن الفصل الخامس، اكو بهن من الفصل السادس. الكورس الثاني، هذا الكورس الثاني المفروض ينحذف. طالب وزارة التربية يحذفون المواد اللي كانت بالكورس الثاني بسبب العطل وبسبب عدم اكمال المنهج. نطالب وزارة التربية بالتقليص. وطبعا شباب لا تنسون تشتركون بقناتنا مال التليجرام، راح نخليكم رابط مالتها باول تعليق ونخلي رابط مالتها بالوصف مال الفيديو، لازم تدخلون تشتركون عليها حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية، وتشتركون بقناتنا مال اليوتيوب وتخلون لايك لهذا الفيديو حتى يوصل لاكبر عدد من الطلاب وحتى توصلكم اخبار وزارة التربية على هاي القناة ايضا.